اه عندك واحدة، هذوك خالصين وحدهم هذوك. اوسو هذوك ربعة نحيت. اوس برميتها. اروح عم بتسأل اروح. السلام عليكم خاوتنا، دخلتنا زربيه ما شاء الله تاع صالون، الله يبارك، تحفة تحفة هذه، الله يبارك، روعه ما شاء الله، qualité تاعها بزاف مليحة وسومتها ثاني روعه الله يبارك. هذيك الموديل تاعها 900,000، هذه زربيه راهي ما شاء الله خاوتنا 900 تاع صالون 3 على 2، qualité تاعها فتقيل هايلة، هذه صح ما تخسرش، هذه كيما نقول لك خصك كل يوم تبقى كيما راهي، يعني سواء في الموديل تاعها شباب l'importation ما شاء الله. عندنا ال jeté هذه، عاود دخلتنا ال jeté هذه خاوتنا تاع 100,000، 4 حبات ب100,000، هذه بزاف مليح، عليك la finition تاعها ما شاء الله كبيرة، 4 حبات ب100,000. مرحبا بكم خاوتنا، ديروا في ال Maps بازار جنة، راكم في الوزارة باذن الله. هاي لك في ال clair كاينه، هاي لك ال modèle les couleurs تاعها يعني ما شاء الله. عندنا المخدة هذه ثاني تاع 70,000 ازار، هذه راهي دارت حاله، هذه المخدة هذه ما شاء الله، هذه اللي توجعوا رقبته ولا les couvre-lits ولا الله يبارك شابه بزاف. عندنا واحد الموديل دخلتنا الفرير خاوتنا، دخلتنا ال jeté هذه تاع 4 حبات، 2 حبات، هذه تاع قنينه، هذه في الموديل الشباب، هذه في ال modèle première، يعني qualité تاعها روعه الله يبارك. 2 حبات 70,000، هاي ليك ما شاء الله، 2 حبات خاوتنا 70,000، هذه بزاف مليحة. دخلتنا غير ال couleur هذه couleur اللي عاودت دخلت، يعني مرحبا بكم كي تجوا للبازار، مرحبا بكم خاوتنا، ديروا غير في ال Maps بازار جنة راكم عندنا. شوف عندنا هذا الموديل ثاني، هاوليك الله يبارك، هذه تاع الباب، هذه تاع الباب، هذه تمونطا من تحت، حاجة ما تدخلكش للدار كيما دوكا البرد وكذا منا، يعني ما شاء الله. هذا الموديل 10,000، 2 حبات 15,000، تدي زوج 15,000. رضوان افتح لنا هذه ثاني، هذه حوسوا عليها، هذه الشمان هذه حوسوا عليها. افتح لي هنا كما راهي هنا، افتح لنا هنا. كاين اروح هنا قال les couleurs blanc، افتح لنا les couleurs خاوتنا. les tringles كاين 95,000، هام ليك ما شاء الله 95,000. عندنا في 3 متر راهو 150. ديروا غير في ال Maps بازار جنة راكم في الوزارة باذن الله. شو الله يبارك، دخلتنا هذا الموديل ما شاء الله 70,000، هذه تاع 70,000. هذه بس عمالك ما تبانش، روح افتح مالي، هذه تاع 70,000، هذه روعه الله يبارك. اي ليك ما شاء الله les couleurs تاعها ثاني شابينه، دخلوا كاع les couleurs مليح تاع 70 راهي كاينه خاوتنا. مرحبا بكم، غدوه نفتحوا من 9 حتى ل7 باذن الله. شو الله يبارك، les couleurs مازالوا فيها، les couleurs مازال فيها خير كبير، مازال فيها ال blanc، مازال فيها ال rose، ال noir، مازالوا فيها les couleurs، les couleurs تاعها كامل شابين الله يبارك، يعني ما شاء الله خاوتنا باذن الله راح يعجبكم الحال عند الوزارة كي تجوا لهنا. مرحبا بكم، شو الله يبارك، les couleurs ما شاء الله، qualité الله يبارك روعه. خاوتنا ديروا غير في ال Maps بازار جنة راكم عندنا باذن الله، تحفة تحفة ما شاء الله، qualité تاعهم الله يبارك روعه. خاوتنا مرحبا بكم، رانا في البازار جنة في القرية، مرحبا بكم. شو الله يبارك، لا لا روعه الله يبارك، على تحفة الله يبارك، les couleurs كامل شابين. زيد واش دخلنا جديد؟ دخلنا الاوس كرسي، دخلنا في الاوس كرسي بالجلال، لا هادو شابين صح شابين، شمادة هادي روعه الله يبارك، 70,000 راهي سومه بزاف مليحة. دخلنا اوس كرسي، اوس كرسي تاع 6 كراسة بالجلال 250,000. les couleurs، les couleurs دخلوا خير كبير تاع les couleurs، يعني les couleurs تاعهم كامل ما شاء الله. هم لك في ال bleu كاين فيه les couleurs، في ال gris ثاني حوستوا عليها بزاف، هذه ال couleur حوستوا عليها بزاف في ال gris، هذه في ال foncé راهي دخلت خاوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله، les couleurs تاعو هذا 250، 6 حبات بالجلال 250,000. زيد دخلنا بلا جلال، دخلنا ثاني في الموديل هذا تاع بلا جلال، هذا 6 كراسة 130,000. les couleurs خلي تما نوريهم كاع les couleurs كيما راهم، نورو لهم كاع les couleurs واش كاين. 6 حبات 130,000. les couleurs خير كبير تاع les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. ال rose فيها les couleurs، les couleurs كامل شابين، يعني les couleurs تاعها الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا ديروا غير في ال Maps بازار جنة راكم عند الوزارة باذن الله، راكم في العالمية عند الوزارة باذن الله. هام ليك les couleurs تاعها، les couleurs تاعها كامل ما شاء الله، يعني الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا مرحبا بكم. هالي تحت شمان ديال ثاني الله يبارك 5 pièces، هذه روعه الله يبارك 305 pièces ما شاء الله. الفاليزه تاع 650 راهي كاينه 3، هذا الموديل تاع 1,050,000 راهو كاين 3 pièces 1,050,000. عندنا هذه ال jeté خاوتنا ثاني تاع 60,000، هذه ثاني شابه، هذه تاع 60,000 جاية double face، هاوليك الموديل تاعها 60,000، يعني الله يبارك. لا لا ما شاء الله خاوتنا مرحبا بكم عند الوزارة تاع 60,000 ثاني. هذه ثاني شابه، هذه solde، هذه تاع 60,000 ثاني روعه. هذه بزاف مليحه، ال fourrure هذه روعه، الله يبارك. هذا الموديل راهو غير 60,000. شو les couleurs تاعها ما شاء الله. كاينه بضاعة رضوانه، الفاليزه ورينا لهم. كاينه عندنا بضاعة ما شاء الله. هذا تاع 15، ايه هذو ثاني شابين. سلام، شو الله يبارك. هذا الموديل ثاني راهو بزاف شباب، هذا 15,000 حبه، تدي paquet 150. bonsoir، يعني بالعربيه، المهم راهم معاك، المهم ما همش مخلينك. يعني شوف، الله يبارك، لو كان ديرو facilité. ان شاء الله، ان شاء الله. facilité ياك حرام. شو الله يبارك، هذا الموديل تاع 140، فيها الربا، ياك حرام facilité. هذا الموديل خاوتنا 140 الف، couvre-lit هذا ما شاء الله، deux places، 140. les couleurs تاعو ثاني الله يبارك. عندنا في الموديل تاع 180 الف ثاني ما شاء الله، تاع 180 هذا هاوليك. يعني كي راح تجي للحانوت باذن الله راح تصيب les modèles خير كبير تاع les couvre-lits، الله يبارك. عندنا الموديل تاع 130 ثاني تاع بلاصة نص، وعاود دخلوا les couleurs تاع 130، ام عاودوا دخلوا كاع les couleurs تاعو، les couleurs قانون، الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله. les couleurs شو تحفه، les couleurs وجاي double face خاوتنا، هذا double face تاع دراري تاع 100,000، اللي عنده ولادو وكذا 100,000. شوف الله يبارك، 100,000، شوف ما شاء الله. 100 100 وشحال تخلصي فيها facilité؟ معليش، تشري couvre-lit تاع 100، شحال تخلصي فيه facilité؟ هيا شحال تعطينا باش تدي، من بعد باش تخلصي؟ عندنا تاع 115 ثاني ما شاء الله، شاء الله يبارك. هذا الموديل ما شاء الله تاع 115 خاوتنا، هذا بلاصة ونص بالمخده تاعو، 115 الف، qualité ما شاء الله. عندنا هذه la housse ثاني عاودت دخلت، حوستوا عليها عاودت دخلت. ال housse هذه بالمخده تاعها، هذه housse deux places بالمخده 160 الف، housse زوج مخايد 160 الف. شوفوا هذه ما تفوتش الماء، هذه كديرها على الماطله ما شاء الله، même لاستيك تاعها يجي داير، هذه لاستيك تاعها داير complet. شو الله يبارك، تحفة ما شاء الله، من داخل بالنيلو، هاي ليك ما تفوتش الماء، هذه مليحة بزاف. هاوليك الموديل هذا، عندنا هذا الموديل خاوتنا، هذا الموديل ايه 60,000 صغيرة هذه، ايه 60,000. حنا ايه 60,000، نعاودو دوك نصحوا الغلطه، ماشي مشكل، نعاودو نقولوا نقول لهم 60,000، حنا غلطنا برك، ماشي مشكل. إيه رانا في ال live، ايه نعاودو نقولوا نقول لهم 60,000، 60,000. عندنا هذا الموديل خاوتنا، housse 130,000، هذه matelas deux places ثاني شباب بزاف، 130,000. هاي la housse تاع ال matelas في ال deux places، كاين تاع deux متر و80 على 2 مترات، راهي كاينه خاوتنا، دخلت ما شاء الله. les couleurs 80,000 بالمخايد وحدها 50,000، هنا متر و60 وحدها 50,000، بالمخايد 100 80,000. يعني الله يبارك ما شاء الله. ايه واش دخلنا ثاني رضوان؟ ايه protège-matelas عندنا تاع 120 الف راهو كاين خاوتنا، المتر و60 كاين 120، كاين تاع المتر و80 130,000، تقسم على زوج 50 50. اي الله يبارك، الله يربح. هذا الموديل تاع 100,000، ماشي مشكل كاع. شهرة خاوتنا، شهرة عندنا les modèles خير كبير تاع شهرة، الله يبارك ما شاء الله، 100,000 مطرح زوج مخايد. يعني كاين les modèles، كاين تاع 120، هاي ليك من هيك. كاين drap تاع 75 ثاني راهو خير كبير خاوتنا، ال drap تاع 75,000 ما شاء الله. كاين les modèles ربي يبارك روعة. housse بلاصة 40,000، housse تاع بلاصة واحدة 40,000 راهي سومه. افتح لنا ال nappe، خلنا ال nappe ثاني جديد تاع 80,000 هذاك، افتح لنا شوفه تاع ستكراسه الكبير تاع سكراسه. وين راه؟ وين حطيته كرتون؟ ايه افتح افتح، جيب كرتونة. دخلنا ثاني nappe بزاف شباب، كاين تاع بلاصه، كاين تاع بلاصه، كاين عندنا هذا الموديل تاع الجال 45 تاع بلاصه، كاين في ال deux places عندنا. افتح لنا. اي والله خاوتنا مرحبا بكم. ال drap تاع 140 راهو كاين عند ايه ال bâche تاع البالكو خاوتنا، كاين خير كبير تاع bâche، الله يبارك، كاين ما شاء الله. هذا الموديل راهو يدير 60000، bâche تاع البالكو راهو 60000، يعني راهو سومه ما شاء الله، 60000 راهو سومه، الله يبارك. فتحنا تشوف ال gris هذاك رضوان، افتح نوري لهم ال gris تاع 60000 هذاك، وري البضاعه، وري لهم عند الوزاره، يعني ما شاء الله. هذا تاع 60000 خاوتنا راهو سومه، الله يبارك، هذا 60000 ان شاء الله يبارك، deux dix على deux 1 mètre 50. شوف ما شاء الله، soit la finition تاعو. خويا rideau تاع اطفال كاين؟ rideau تاع طاقة اطفال كاين، يدير 90. عندنا موديل شباب بزاف بزاف. ايه كاين هاوليك ال bâche تاع البالكون فيه les couleurs، يدير غير 60000 سومه ما شاء الله. الموديل هذا شو الله يبارك 45000، couverta روعه، الله يبارك. خاوتنا couverta تاع 400 5 pièces راهي كاينه، راهي disponible، راهي متوفرة بكثره، الله يبارك. 400، شو 400 5 pièces، هاوليك الموديل 400 5 pièces خاوتنا، شو الله يبارك تحفة ما شاء الله. ها الموديل هذا 5 pièces، هذا هاوليك 5 400، هادو les couleurs كامل 400، هادي راهي solde. شو الله يبارك ما شاء الله. هالي شوف سومه خاوتنا تاع 530 ثاني، هذه بضاعة الله يبارك ما شاء الله. هذه تاع 500 راهي بضاعة 530 ما شاء الله. هذه زيد خاوتنا عندنا هذا ال housse تاع هذا البارح جبناه، هذا ال solde، هذا l'affaire 250 الف. هذه plaid هذه 250، حطها في المحطة يا ودي، حطها في الدار. هذه تشري من عندنا تولي لك حطها في الدار ماشي في المحطه. شو 250 الف يعني ما شاء الله. هذا ما شاء الله الله يبارك، qualité جاي في ال deux places في الوافي خويا. هذه 60000 خاوتنا، هذه ماشي 70، هذه 60000، غلطنا في السومه. هذه 60000، هذه كامل راهي 60000. هاي لك 60000 راهي سومه مليحه، هذه راهي 60000، غلطنا في السومه 60 ماشي 70. شوفوا الوزارة كيف تصحح الغلطة في البلاصه، نصحح لكم الغلطة باذن الله، ما خلوهاش طول. خاوتنا ال nappe هذا تاع طابله تاع ست كراسة 80000. افتح لي les couleurs واش فيه. 80000، les couleurs تاعو قوه، les couleurs او هنا 80 80. افتح لي les couleurs، افتح افتح افتح، ماشي كيف كيف. فتحت شو les couleurs، les couleurs تاعو ما شاء الله، فيه les couleurs الله يبارك. هذا ال nappe هذا بزاف شباب. افتح افتح، هذا تحت 80، هذا قتال الله يبارك تحت الكراسة، هذا روعه الله يبارك. شوف افتح لنا ال gris هذا رضوان شباب بزاف، كاين ال rideau تاعو كاين شهره. افتح الباج هذا gris، ورينا les couleurs، les couleurs ما شاء الله. هذا الموديل راهو 80000، nappe تاع ست كراسة ب 80000. تسمى ما تبقاش تشري عبسة تبقى تخممش كاع، ارواح عند الوزارة تصيب كلش باذن الله، من الكوزينة ال nappe تاع الطابله تاع كاين كل خير، يعني كاين كل خير باذن الله. والسومه في المعقول، السومه عندنا باذن الله عند الوزارة جد مدروسه، ثمن يعني ما شاء الله مدروسة بزاف. السومه عندنا باذن الله ماكش راح تصيبها باذن الله، منافس ما كاش خاوتنا، منافس ما كاش باذن الله. افتح لنا gris هذا، افتح لنا gris هذا متعه gris، افتح gris. هام les couleurs خاوتنا شتوهم الله يبارك ما شاء الله. خويا ضاك نروح لك rideau تاع اطفال ماشي مشكل ساهل. شو الله يبارك، هذا دي عندها طابله عندها شهره في ال gris ولا rideau، شو ما شاء الله 80000. شو الله يبارك، يعني هذا انا في شراقه في القرية داخل بازار جنه. شو الله يبارك ما شاء الله خاوتنا، qualité تاعو بزاف شابه. غير ديروا في ال Maps بازار جنة راكم عندنا باذن الله. كوفيرطا كاين خير كبير تاع كوفيرطا الله يبارك ما شاء الله. كي راح تجو كاين les modèles عندكم واش تخيروا، يعني كاين les modèles الله يبارك ما شاء الله خاوتنا. rideau اطفال هاوليك، rideau اطفال عندنا في 3 pièces en face ليك، عندنا 3 pièces 190000، فيه rideau les panneaux تاعو 190000. تحبي تدي هذاك تاع دورا، كاين كيما دورا تاع البنات وكذا يدير 90000، يعني سومتو راهي ما شاء الله 90000، راهو سومه بزاف شابه. même rideau تاعو ثاني ما شاء الله خاوتنا. وعندنا هذا ال rideau ثاني تحبي تدي تاع النجوم والهلال هذا وكذا منا والصوالح هذو ما هاوليك 90000 ثاني. ها هذا ثاني تاع اطفال، هذا ثاني بزاف شباب، هذا تاع 90000 ثاني ما شاء الله. هذا ال rideau ثاني تاع 90000 روعه الله يبارك. عندنا هذا 80000 تاع راشا، هذا 80000، زوج 150، زوج حبات 150. انا من دويره ما نعرفش نجي وين نركب يا من دويره شراقه ما تعرفيش من دويره l'agence تاع شراقه، l'agence تاع شراقه تهبطي l'agence تهبطي القرية راكي عندي في الحانوت، ما عندكش بزاف وقت، عندك يا ربي نص ساعة راكي عندنا في الحانوت باذن الله. déjà ما تمشيش l'agence مدويره، تهبطي l'agence تاع القرية، تهبطي تركبي من القرية لشراقه راكي عندنا باذن الله. مرحبا بك، الدويره سهله، الدويره راكي جارتنا قريبه لينا. مرحبا بكم ناس الدويره، مرحبا بكم. دويره اختي شراقه، شراقه القرية 2000 فرنك راكي في القرية 5 دقائق، يعني ما كاش وقت بزاف يا ربي 3 دقائق من شراقه للقريه، ماناش بعاد بزاف. مرحبا بك. ال jeté راهو كاين ثاني عندنا. المخدة هذه تحفه، هذه اللي تحب حاجة عالية وكذا تاع 100000 راهي كاينه ما شاء الله. اللي تحب تدي حاجة شابه تاع 100000 هذه الله يبارك ما شاء الله خاوتنا. عندنا ثاني الكوفيرطه تاع الدراري، عندنا تاع 250، تاع 120 راهي كاينه. افتح لنا جردون هذه تاع 120، افتح لنا هذه نور المحبة تاع 120، هذه بضاعة ربي يبارك ما شاء الله. soit qualité تاعها حاجة شابه، جاية خشينه بلاصة ونص، يعني الاولاد ما يبردوش، يعني الاولاد ما يبردوش ما شاء الله. هذه شو qualité تاعها بزاف شابه، هاي ليك les motifs تاعها دير 120 الف خاوتنا، راهي غير ب 120. les couleurs فيها خير كبير، les couleurs توما كي تجوا عندنا للحانوت يعني تخيروا. ال mouvement في la page يعني الله يبارك ما شاء الله، الله يقوي امثالك يديروا ال mouvement باش يطلعوا. شو الله يبارك. les housses عندنا خير كبير تاع les housses، عندنا تاع 120، عندنا تاع 100000، يعني مرحبا بكم خاوتنا. les housses راهم كاين ما شاء الله، كاين les modèles خير كبير، كاين les modèles الله يبارك ما شاء الله. ديروا غير في ال Maps بازار جنة راكم عندنا باذن الله خاوتنا. كي واش ما يكون جديد رانا نحطو لكم باذن الله. يعطيكم الصحة خاوتنا ومرحبا بكم. اي دخلتنا couette تاع. اي داخله couette تاع بلاصة ونص اللي حوستوا عليها تاع 270 الف، راهي كاينه خاوتنا. غدوه الصباح باذن الله تكون كاينه. مازال درك تدخل اليوم retard شويه، بصح غدوه الصباح كاينه couette تاع بلاصة ونص تاع 270 الف خاوتنا، راهي كاينه باذن الله. سقسيتوا عليها بزاف، غدوه راهي كاينه. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله. 58 ولاية كامل خاوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله. وناس الدويره مرحبا بكم عندنا في المحل باذن الله.